بيجي شنو تسوي؟ ها؟ قلت لها بروح بي، شوف شو جايبت لي، وانت بعد انت شنو عاجبك اللي سويته بيجي؟ وتزرق لك بطاط ادري. ها؟ ما في بطاط. يلا شنو تسوي انت؟ ها شنو؟ كله على حساب بيجي، معاشها انا مالي شغل. شنو هاللبس انت؟ هذا لبسته وايد انا اللي تحت تشوفه صح؟ لا خلها. شنو هاللبس؟ style ايش فيك؟ لا والله هذا يبي تعالي من الحين طقك طق. تعالي تعالي. هذا سكر زرارة. ونمنا خوش نومه، والحين شنو؟ لبس حداق، طلعت حداق. الحين طلعت حداق دكوره، شلون طلعت حداق دكوره؟ رش لنا غباشي. بابي let's go. سنانير قاعد ورا الجقجق شوية، ما شكنيه طلع. بوابة السعادة. أهم شيء المصباح. هذا مكان السعادة مو بوابة السعادة. مثل طفلة. خلصنا fishing، let's go home. احنا حلقنا شوية، طقينا شنب.